أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: سورة الإسراء مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. سبحان الله تنزيه الله تعالى من كل سوء ووصفه بالبراءة من كل نقص على طريق المبالغة، ويكون سبحان بمعنى التعجب. أسرى بعبده أي سيره، وكذلك سرى به، والعبد هو محمد صلى الله عليه وسلم. من المسجد الحرام قيل كان الإسراء من مسجد مكة. روى قتادة عن أنس عن مالك بن صعصعة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بين أنا في المسجد الحرام في الحجر بين النائم واليقظان إذ أتاني جبريل بالبراق، فذكر حديث المعراج. وقال قوم: عرج به من دار أم هانئ بنت أبي طالب. ومعنى قوله من المسجد الحرام أي من الحرم. قال مقاتل: كانت ليلة الإسراء قبل الهجرة بسنة، ويقال كان في رجب، وقيل كان في شهر رمضان. إلى المسجد الحرام يعني بيت المقدس، وسمي أقصى لأنه أبعد المساجد التي تزار، وقيل لبعده من المسجد الحرام الذي باركنا حوله بالأنهار والأشجار والثمار. وقال مجاهد: سماه مباركا لأنه مقر الأنبياء ومهبط الملائكة والوحي، ومنه يحشر الناس يوم القيامة لنريه من آياتنا من عجائب قدرتنا. وقد رأى هناك الأنبياء والآيات الكبرى. إنه هو السميع البصير. ذكر السميع لينبه على أنه المجيب لدعائه، وذكر البصير لينبه على أنه الحافظ له في ظلمة الليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل في أول سورة الإسراء: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. هذه السورة الكريمة سورة مكية فريدة في استهلالها، فقد استهلها الله سبحانه وتعالى بهذه الكلمة سبحان، ولذلك تسمى هذه السورة سورة سبحان. ومن أسمائها أيضا سورة بني إسرائيل، الإسراء وسبحان وبني إسرائيل، وذلك ذكر بني إسرائيل في أولها. ونقف مع هذه اللفظة سبحان لنجلي معناها، وقد تكررت في القرآن كثيرا، فتأتي مضافة إلى لفظ الجلالة الله كثيرا، كما في قوله تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وتأتي مضافة إلى ياء المتكلم أو نون المتكلمين، كما في قوله تعالى في هذه السورة الكريمة سورة الإسراء: أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. هنا أضيفت إلى ياء المتكلم. وكذلك قوله في آخر هذه السورة: ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا، فأضيفت إلى النون المتكلمين. وتأتي مضافة إلى ضمير الغيبة، كما في قوله تعالى: وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. وتأتي مضافة إلى ضمير المخاطب، كما في قوله تعالى: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وقد جاءت سبحان لفظة سبحان بجميع التصاريف التي يأتي بها الفعل، فأتت بالأمر، وأتت بالمضارع، وأتت بالماضي، كما أتت في هذه السورة بالمصدر اسم. فأما الأمر ففي قول الله تعالى في سورة الأعلى: سبح اسم ربك الأعلى، فهذا أمر، سبح اسم ربك الأعلى. والمضارع أيضا قد جاءت به في مثل سورة الجمعة: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. وكذلك في التغابن: يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والماضي قد جاءت في 3 سور: في الحديد والحشر والصف: سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم في الحديد، وسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم في الحشر، وسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم في الصف. وقد جاء في السنة تصريف آخر على وزن فعول، وهو سبوح، وهو من أبنية المبالغة، على وزن سبح يسبح تسبيحا فهو سبوح. وسبح في الكلام إذا أكثر منه، وسبح في الكلام إذا أكثر فيه. وقد ورد في حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في ركوعه وسجوده: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. قال ابن قتيبة رحمه الله: من صفاته سبوح، وهو حرف مبني على فعول من سبح لله إذا نزهه وبرأه من كل عيب. قال الأزهري: من صفات الله عز وجل السبوح القدوس. وقال أبو إسحاق: السبوح الذي تنزه عن كل سوء، والقدوس المبارك. وقيل الطاهر. قال: وليس في كلام العرب بناء
على فعول، يعني مثل سبوح بضم أوله، غير هذين الاسمين الجليلين سبوح وقدوس. وحرف آخر يعني كلمة أخرى وهي قولهم للذريح، وهي دويبة من الدواب ذو الروح. والسبوح بمعنى المنزه عن كل عيب. وقال ابن سيدة السبوح الذي تنزه عن كل سوء. وقال النووي رحمه الله في شرح حديث عائشة المتقدم قال سبوح قدوس هما بضم السين والقاف وبفتحهما، والضم أفصح سبوح وسبوح، والضم أفصح وأكثر. قال الجوهري كان سيبويه يقولهما بالفتح، وقال الجوهري بل وهما بالضم سبوح. وقال ثعلب كل اسم على فعول فهو مفتوح الأول إلا السبوح والقدوس فإن الضم فيهما أكثر. وكذلك الذروح وهو دويبة كما سبق من دواب الأرض، دويبة حمراء وهي من ذوات السموم. وقال ابن فارس وغيرهما، وقال ابن فارس والسبوح هو الله عز وجل، فالمراد بالسبوح القدوس يعني المسبح المقدس، فكأنه قال مسبح مقدس رب الملائكة والروح. ومعنى سبوح المبرأ من النقائص والشريك وكل ما لا يليق بالإلهية، وقدوس المطهر عن كل ما لا يليق بالخالق سبحانه وتعالى. وقد أثبت اسم سبوح أنه اسم من أسماء الله، قد ذكره العلماء كابن تيمية وغيره، أثبتوا أن هذا من أسماء الله. وهنا نذكر معاني ما ذكره العلماء اللغة والتفسير في معنى كلمة سبحان هذه التي ترد في القرآن كثيرا، وافتتح الله بها هذه السورة الكريمة سورة الإسراء. قال سيبويه سبحت تسبيحا وسبحانا بمعنى واحد، فالمصدر تسبيح والاسم سبحانه يقوم مقام المصدر. وقال سيبويه أيضا قال أبو الخطاب سبحان الله كقولك براءة الله من السوء، كأنك تقول برئ الله من السوء، والمعنى تنزيه الله من السوء وتبعيده منه. كذلك تقول سبحت في الأرض بمعنى أبعدت في المشي فيها، كما قال الله عز وجل إن لك في النهار سبحا طويلا. وقال ابن منظور في لسان العرب سبحان في اللغة تنزيه الله عز وجل عن السوء، والسبح في اللغة التباعد، يدل عليه قوله تعالى إن لك في النهار سبحا طويلا أي تباعدا. وقد جاء منونا سبحان، قد جاء منونا كقول الشاعر سبحانه ثم سبحانا نعوذ به، وقبلنا سبح الجودي والجمد. وجماع معنى سبحان بعده تبارك وتعالى عن أن يكون له شريك أو ند أو مثيل أو ضد. وسبحت الله تسبيحا وسبحانا بمعنى واحد، فهذا المعنى في اللغة، معنى سبحان في اللغة لا بد أن نعرف ذلك ونعرف معناه اللغوي. قال ابن عباس رضي الله عنهما في هذه الكلمة سبحان كلمة رضي الله لنفسه وأمر بها ملائكته يسبحونه بالليل والنهار وهم لا يسأمون، وفزع لها الأخيار من خلقه، فكذلك الأخيار
يسبحون ربهم عز وجل كما ذكر الله عز وجل كما سيأتينا من الآيات. قال الحسن البصري رحمه الله: سبحان الله اسم لا يستطيع الناس أن ينتحلوه، فهو خاص بالله عز وجل. وقال السمعاني رحمه الله: كلمة سبحان كلمة ممتنعة لا يجوز أن يوصف بها غير الله تعالى، لأن المبالغة في التعظيم لا تليق لغير الله عز وجل. ولأهمية التسبيح في حياة المؤمن وعظمته عند الله عز وجل، فإنه تكرر في القرآن كثيرا، حتى قيل أنه في نحو من 90 موضعا يذكر الله عز وجل هذه الكلمة سبحان بتصريفاتها، كما سبق أن الله عز وجل افتتح بها سورا من القرآن تسمى المسبحات، فهو شأن أهل السماوات من ملائكة الرحمن والمطيعين المؤمنين من أهل الأرض، ودأبهم في الماضي والمستقبل، فعلى المؤمن أن يلازمه. ولذلك جاء أنهم يلهمون التسبيح كما تلهمون إيش؟ النفس. فعلى المؤمن أن يلازم التسبيح، تسبيح الله وتعظيمه، ولا يغفل عنه ولا يفتر لسانه منه، كما قال الله تعالى عن ملائكة المسبحين بقدسه: ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. وكما في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. هي التسبيح والتنزيه لله عز وجل. ولما كانت حادثة الإسراء والمعراج حادثة عظيمة قابلها المشركون بالتكذيب والاستهزاء والمكابرة والاستعلاء، مع ما اشتملت عليه من الدلائل الساطعات والآيات الباهرات، كما قال تعالى: لقد رأى من آيات ربه الكبرى. لذا استهل الله عز وجل هذه السورة المكية التي أشارت إلى هذه الحادثة العظيمة في أول آياتها بتسبيح الله وتنزيهه عما يقوله الكافرون وما يكذب بآيات الله المكذبون الضالون. فقال جل وعلا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقد ذكر العلماء في معنى التسبيح في هذه الآية قولين: أحدهما أن العرب تسبح عند الأمر المعجب، فكأن الله تعالى عجب العباد مما أسدى إلى رسوله صلى الله عليه وسلم، وخصه من دون سائر الرسل عليهم السلام من النعمة العظيمة بهذه الحادثة الجليلة والمنزلة الرفيعة العالية. فقد ترقى رسول الله صلى الله عليه وسلم في معراجه منازل عالية حتى بلغ سدرة المنتهى. والثاني أنه بعد أن فرح المشركون بخبر الإسراء والمعراج وطاروا بتكذيب الرسول صلى الله عليه وسلم كل مطار، لأنهم قالوا يعني كيف يكون هذا؟ يعني عرضوه على عقولهم الضعيفة، ففرحوا بخبر الرسول، حتى يروى أن أبا جهل لما سمع ذلك فرح به، ثم أتى قال سأل الرسول أمام مجمع المشركين وقريش فقال: ما تقول يا ابن عم؟ فأخبرهم الرسول بالخبر فكذبوه واستنكروا الأمر، وحصل ما حصل من أن بعض من أسلم ارتد. كل هذا امتحان من الله عز وجل. فالمشركون طاروا بتكذيب الرسول صلى الله عليه وسلم كلما طار، فنزه الرب سبحانه وتعالى نفسه أن يتخذ رسولا كذابا،
فقال جل وعلا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ولا خلاف بأن المراد بعبده هنا هو الرسول صلى الله عليه وسلم، الرسول محمد صلى الله عليه وسلم. كما اشتملت هذه السورة الكريمة على تسبيح وتنزيه وتقديس للرب تبارك وتعالى، في مثل قوله تعالى كما سيأتينا من آيات هذه السورة: ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا، قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. كل المخلوقات تسبح إلا من عاند وكفر ولم يستجب لأمر الله عز وجل. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وقوله تعالى أيضا في هذه السورة: ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. انظر كيف يتعنتون هذا التعنت الشديد، فينزه الله عز وجل نفسه ويدعو نبيه أن ينزه ربه سبحانه على هذا الكفر والعناد والاستكبار على الرب سبحانه وتعالى. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وختم الله هذه السورة الكريمة بتسبيح المؤمنين الذين عرفوا صدق هذا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم وصدق ما جاء به. وهؤلاء المؤمنون هم مؤمنو أهل الكتاب كعبد الله بن سلام وغيره رضي الله عنهم وارضاهم، الذين آمنوا بالرسول صلى الله عليه وسلم وعلموا أن ما جاء به هو الحق من ربهم. فقال تعالى في آخر هذه السورة: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به، هذا الخطاب للمشركين لقريش، قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. فهؤلاء الله عز وجل أثنى عليهم وهم مؤمنو أهل الكتاب، وذكر أن من كلامهم ومن مقالهم تسبيح الله وتنزيهه سبحانه. والإسراء معناه في اللغة هو سير الليل، كما في المثل عند الصباح يحمد القوم السرى، ومعناه إذا سرى القوم بالليل فقطعوا أرضا كثيرة، والأرض تطوى بالليل لمن يمشيها، فإذا أصبحوا حمدوا سيرهم فصار هذا مثلا سائرا عند الصباح يحمد القوم السرى، كما قال، ويقال سرى وأسرى كما قال الشاعر: أسرت عليه من الجوزاء سارية تزجي الشمال عليه جامد البرد. أسرت عليه من الجوزاء سارية تزجي الشمال عليه جامد البرد أو نحو من هذا. وقال بعبده ولم يقل بنبيه أو رسوله أو بمحمد،
والمقصود هو النبي صلى الله عليه وسلم تشريفا له صلى الله عليه وسلم. قال أهل العلم: لو كان غير هذا الاسم أشرف منه لسماه الله سبحانه به في هذا المقام العظيم والحالة العلية. يعني العبودية هذه أشرف الأوصاف، أشرف أوصاف النبي صلى الله عليه وسلم هي العبودية، فلذلك وصفه الله عز وجل بهذا الوصف في هذا المقام العلي وفي هذه المنزلة الرفيعة، فقال: سبحان الذي أسرى بعبده. وفي معنى ذلك قال الشاعر: وبئس ما قال وبئس القول قوله والحال حاله. يا قوم قلبي عند زهراء يعرف السامع والرائي، لا تدعني إلا بيا عبدها فإنه أشرف أسمائي. هذا يتغزل بامرأة ويرى أنه عبد لها، عبودية الحب البئيس. فانظر كيف يعني يتشرف بأن يكون عبدا لها، والشرف كل الشرف بعبودية الله عز وجل. فلذلك أن الله عز وجل وصف نبيه في هذا المقام بالعبودية، فقال: سبحان الذي أسرى بعبده. وقوله إلى المسجد الأقصى وهو بيت المقدس، وسمي الأقصى لبعد المسافة بينه وبين المسجد الحرام، ولعل أيضا في تسميته أقصى ما يشعر بأنه سيظهر مسجد متوسط بينهما. هل خرج في حين نزلت الآية؟ لا، ما خرج. يوم تنزل الآية ما خرج، ما وجد، وهو مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. وقد كان ذلك بعد نزول هذه السورة، لأن هذه السورة نزلت في مكة ولم يهاجر النبي صلى الله عليه وسلم بعد، ولم يكن مسجد لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقول الله عز وجل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. طيب، أقصى بينهما مسجد آخر. الآن أين المسجد الآخر؟ مسجد النبي صلى الله عليه وسلم بينهما. فالأول يعني في المسافة الأقرب مسجد المدينة إلى مسجد الحرام، ثم بعد ذلك المسجد الأقصى والأبعد. وهذا فيه معجزة أنه سيحصل هذا المسجد، فلذلك الله عز وجل قال له أقصى، فجاء بلفظ التفضيل، أفعل التفضيل. وهذه المساجد الثلاثة لها شأن في الإسلام وفضل عند الله عز وجل ومزية، لذا لا تشد الرحال إلى غيرها، ولا تشد الرحال إلا لها، كما في الصحيح من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجدي هذا، ومسجد المسجد الحرام، ومسجد الأقصى. وفي قوله تعالى من المسجد الحرام قولان: أحدهما أنه أسري به من نفس المسجد، قاله الحسن وقتاده، ويسنده حديث مالك بن صعصع وفي الصحيحين: بين أنا في الحطيم، وفي بعض الروايات في الحجر، كما ذكر الإمام بغوي رحمه الله. والثاني أنه أسري به من بيت أم هاني، وهو قول أكثر المفسرين. فعلى هذا يعني بالمسجد الحرام الحرم كله، لأن الحرم كله يذكر بأنه مسجد، قد ذكره القاضي. ولذلك ذكر بعض العلماء أن المضاعفة تكون في المسجد في الحرم كله، لأن الله عز وجل أشار إليه في هذا على القول بأن الرسول صلى الله عليه وسلم أسرى بعبده من المسجد من بيت أم هاني. والراجح أنه أسري به من المسجد الحرام، وهو مسجد الكعبة، لصحة الرواية بذلك في الصحيحين وموافقتها القرآن، فإن الله عز وجل قال: من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. وندلف الآن إلى السنة وما جاء فيها من ذكر هذه الحادثة العظيمة، حادثة الإسراء والمعراج. والعجيب أن هذه السورة الكريمة سورة الإسراء لم يذكر الله فيها من شأن هذه الحادثة
حادثة الإسراء إلا آية واحدة، وهي الآية الأولى من هذه السورة، وهي التي أشارت إلى الإسراء: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. وأما المعراج فذكره الله عز وجل في سورة أخرى. ما هي؟ معرج النجم. يا أحسنت يا عبد المجيد، النجم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. 18 آية في أول سورة النجم ذكر الله عز وجل فيها شأن طرفا من شأن هذه الرحلة العظيمة العلية، رحلة المعراج. فيا لله كم حوت هذه الحادثة العظيمة من آيات الله الكبرى ومننه العظمى، ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. قال الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله تعالى ورضي عنه في صحيحه: حدثني عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان وهو ابن بلال عن شريك ابن عبد الله قال سمعت أنس بن مالك يقول: ليلة أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم من مسجد الكعبة إنه جاءه 3 نفر قبل أن يوحى إليه وهو نائم في المسجد الحرام، فقال: أي أولهم أيهم هو؟ فقال: أوسطهم هو خيرهم، فقال: آخرهم خذوا خيرهم. فكانت تلك الليلة فلم يرهم حتى أتوه ليلة أخرى فيما يرى قلبه وتنام عيناه ولا ينام قلبه، وكذلك الأنبياء تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم، فلم يكلموه حتى احتملوه فوضعوه عند بئر زمزم فتولاه منهم جبريل، فشق جبريل ما بين نحره إلى لبته أو إلى لبته حتى فرغ من صدره وجوفه فغسله من ماء زمزم بيده حتى أنقى جوفه، ثم أتي بطست من ذهب فيه تور من ذهب محشو إيمانا وحكمة فحشى به صدره ولغاديده يعني عروق حلقه، ثم أطبقه ثم عرج به إلى السماء الدنيا فضرب بابا من أبوابها فناداه أهل السماء: من هذا؟ فقال: جبريل. قالوا: ومن معك؟ قال: معي محمد صلى الله عليه وسلم. قالوا: وقد بعث إليه؟ قال: نعم. قالوا: مرحبا به وأهلا به، يستبشر به أهل السماء، لا يعلم أهل السماء بما يريد الله به في الأرض حتى يعلمهم. ووجد في السماء الدنيا آدم فقال له جبريل: هذا أبوك آدم فسلم عليه. فسلم عليه ورد عليه آدم فقال: مرحبا وأهلا بابني، نعم الابن أنت. فإذا هو في السماء الدنيا بنهرين يضطردان، فقال: ما هذان النهران يا جبريل؟ قال: هذا النيل والفرات عنصرهما. ثم مضى به في السماء فإذا هو بنهر آخر عليه قصر من لؤلؤ وزبرجد، فضرب يده فإذا هو مسك أذفر، فقال: ما هذا يا جبريل؟ قال: هذا الكوثر الذي خبأ لك ربك. ثم عرج به إلى السماء الثانية فقالت الملائكة له مثل ما قالت له الأولى: من هذا؟ قال: جبريل. قالوا: ومن معك؟ قال: محمد صلى الله عليه وسلم. قالوا: وقد بعث إليه؟ قال: نعم. قالوا: مرحبا وأهلا وسهلا. ثم عرج به إلى السماء الثالثة فقالوا له مثل ما قالت الأولى والثانية. ثم عرج به إلى السماء الرابعة فقالوا له مثل ذلك. ثم عرج به إلى السماء الخامسة فقالوا له مثل ذلك. ثم عرج به إلى السماء السادسة فقالوا له مثل ذلك. ثم عرج به إلى السماء السابعة فقالوا له مثل ذلك. كل سماء فيها أنبياء
قد سماهم قد وعيت منهم إدريس في الثانية وهارون في الرابعة وآخر في الخامسة لم أحفظ اسمه، وإبراهيم في السادسة وموسى في السابعة بتفضيل كلام الله. فقال موسى ربي لم أظن أن يرفع علي أحد، ثم علا به فوق ذلك بما لا يعلمه إلا الله عز وجل حتى جاء سدرة المنتهى ودنا الجبار رب العزة فتدلى حتى كان منه قاب قوسين أو أدنى، فأوحى الله إليه فيما يوحي 50 صلاة على أمتك كل يوم وليلة، ثم هبط به حتى بلغ موسى فاحتبسه موسى فقال يا محمد ماذا عهد إليك ربك؟ قال عهد إلي 50 صلاة كل يوم وليلة. قال إن أمتك لا تستطيع ذلك فارجع فليخفف عنك ربك وعنهم. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى جبريل كأنه يستشيره في ذلك، فأشار إليه جبريل أن نعم إن شئت، فعلى به إلى الجبار تعالى فقال وهو في مكانه يا رب خفف عنا فإن أمتي لا تستطيع هذا، فوضع عنه 10 صلوات، ثم رجع إلى موسى فاحتبسه، فلم يزل يردده موسى إلى ربه حتى صارت إلى 5 صلوات، ثم احتبسه موسى عند 5 فقال يا محمد والله لقد راودت بني إسرائيل قومي على أدنى من هذا فضعفوا فتركوه، فأمتك أضعف أجسادا وقلوبا وأبدانا وأبصارا وأسماعا، فارجع فليخفف عنك ربك. كل ذلك يلتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى جبريل ليشير عليه ولا يكره ذلك جبريل، فرفعه عند 5 فقال يا ربي إن أمتي ضعفاء أجسادهم وقلوبهم وأسماعهم وأبدانهم فخفف عنا. فقال الجبار يا محمد قال لبيك وسعديك. قال إنه لا يبدل القول لدي كما فرضت عليك في أم الكتاب، كل حسنة بعشر أمثالها، فهي 50 في أم الكتاب وهي 5 عليك. فرجع إلى موسى فقال كيف فعلت؟ فقال خفف عنا أعطانا بكل حسنة 10 أمثالها. قال موسى قد والله راودت بني إسرائيل على أدنى من ذلك فتركوه، فارجع إلى ربك فليخفف عنك أيضا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا موسى قد والله استحييت من ربي مما أختلف إليه. قال فاهبط بسم الله، فاستيقظ وهو في المسجد الحرام. وقد وقع الخلاف في شأن الإسراء والمعراج في مسائل، والحديث يطول في ذلك، لعلنا نقف على هذا في شأن الخلاف في شأن الإسراء والمعراج، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.